ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في خير وفي اتم صحة. امين يا رب العالمين. كل سنة وانتم طيبين وبمناسبة شهر شعبان ينعاد عليكم وعلينا الايام بخير. انا كده عملت اللي عليا معاهم واللي هم طلبوه مني نفذته لهم. انا تحت امرهم مش هم اللي تحت امري. ربنا يخليهم لي ويبارك فيهم ويحفظهم من اي حاجة وحشة. وقبل ما نبدأ الفيديو تعالوا نصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام ونقول لكم احنا بنعمله ايه. هما طلبوا مني صينية كيكة اعملها لهم في السهرة كده بتاعت يوم الخميس، بس انا ايه كنت كسلانة، بس هما اللي شجعوني وقالوا لي ايه كل حاجة انت هتعملها في الخلاط وكده وقمت بقى ايه واتكلت على الله. هنا زي ما انتوا شايفين يا حبيبتي يا حبايبي حطيت في الخلاط بيضتين، ومع البيضتين حطيت رشة فانيليا، باكو فانيليا. عايزه تحطي فانيليا سايله حطي، عايزه تحطي فانيليا باودر زي اللي انا حطاها حطي. وحطيت معاها كوبايتين سكر عشان انا هنعمل ما يعادل صينيتين، عشان الصينيه اللي عندي كبيره مش صغيره. وبعدين يا حبايبي بعد ما حطينا السكر هنحط معاه كوبايتين من اللبن، عشان انا برضو يعني الصينيه تاخد كوبايه لبن، اللي صينيتين ياخدوا كوبايتين لبن. هنا حطيت كوبايه لبن، والكوبايه التانية حطيت نص كوبايه لبن ونص كوبايه ميه. واللي يخلي الكيكه بقى هشه وطريه وحلوه معلقه الخل ديت بتبقى بصي سر كده في الكيكه، بتخلي الكيكه هشه وطريه وبيضه من جوه مش سمره، وبجد بتبقى جميله جدا معلقه الخل. صليتوا بينا على النبي، صليتوا بينا على النبي. وحطيت نص كوبايه زيت مع معلقتين من السمنه الكبيره زي ما انتوا شايفين كده. طب ايه لازمتها السمنه يا هند؟ السمنه جميله جدا في ايه في الكيكه، مش الزيت بس، لا ده بتبقى طعم تاني خالص في قلب الكيكه. ويا سلام بقى لو كان السمنه بلدي. صلوا بينا على النبي. لو وصلتوا لحد هنا متنسوناش في اللايكات والاشتراكات. طبعا اي صينيتين الكيكه بياخدوا 4 كوبايات من الدقيق، وتنخليهم باي مصفى عندك زي ما انتوا شايفين كده. انا نخلت الاول هو كوبايه، وبعد كده نخلتها، وبعد كده التانية ونخلتها لحد ما اخلص ال4 كوبايات. صلوا بينا على النبي. ومتقعديش ساكتة انتوا وهي. ودعوة من قلبكم كده لطلاب الشهادة الإعدادية، ربنا ينجحهم ويكون معاهم آمين يا رب العالمين. هنا بقى حطيت باكو بودر، أول باكو بودر، وبعد كده حطيت نص باكو تاني. أنا حطيت باكو ونص من البودر مع ذرة ملح صغيرة خالص، لا يعني صغيرة خالص ما توصفش يعني زي ما انتوا شايفين كده. وهقلب كل الكلام ده مع بعضه لحد كل البودر والدقيق وذرة الملح ما يدخلوا ببعض كده ويبقوا ايه قوام واحد. وبعد كده يا حبايبي هنزل عليه بالخليط اللي انا عملته في شفشق الخلاط زي ما انتوا شايفين كده. هنزل عليه كده بالتدريج الاول، وبعد كده هحط الخليط كله على بعضه على قلب الدقيق والبودر وذرة الملح، واقعد بقى اقلب فيهم لحد ما تبقى كيكة كريمية كده حلوة معانا متماسكة حلوة. لا خفيفة قوي ولا تقيلة قوي، تبقى كده متوسطة علشان تبقى قوامها يكون حلو. هنا بقى ابتديت في التقليب زي ما انتوا شايفين كده. عندك بقى عايزة تقلبي بمعلقة قلبي، عايزة تقلبي بسباتيلا قلبي، بمضرب كهربا مضرب يدوي. بس انا بقول يعني ايه بقولك إيه على الحاجات اللي انا استخدمتها في قلب الكيكه. كل ده بقلب المعلقه. شفت قوام الكيكه حلو ازاي؟ وهو ده القوام اللي انا كنت عايزاه في قلب الكيكه. بعد كده جبت صينيه رحت دهناها إيه سمنه ورشه دقيق، ورحت قلبه الكيكه فيها زي ما انتوا شايفين كده. نزلت على الكيكه فيها زي ما انتوا شايفين كده. بس خطوه عشان تبقى الكيكه ناجحه معاكي وسليمة معاكي لازم تولعي الفرن قبليها وتسخنيه. لازم تسخني الفرن قبليها. ليه؟ عشان تطلع معاكي هشة وبتاع ده اللهم صل على النبي وقوامها حلو وما تهبطش معاكي. لازم تسخني الفرن. هنا بقى هنا هبت الصينية هبتين كده على الرخامة عشان تطلع كلها متماسكة وحلوة مع بعضها. هنا الكيكة بتاعتنا بعد ما طلعت يا حبايبي من الفرن جيت اقلبها فمعرفتش كانت سخنة جدا فخليتها في الصينية زي ما هي. والله انا كنت بقطعها وهي بصي مولعة، كانت سخنة جامدة،
كانت لسه طالعه من الفخر، وعيالي يلا يا ماما عايزين الكيكه، يلا يا ماما عايزين الكيكه. شفتي الارتفاع بتاعها عامل ازاي في قلب الصينيه؟ بجد كانت ريحتها جميله وقوامها كان حلو. واديني طلعت لكم قطعه اهيت في قلب طبق، ما لقيتش بقى غير معلقه قدامي، غير ايه لما اوريها لكم. بصوا بقى معلقه الخل مخليها بيضه وهشه وجميله، وشفت الارتفاع قد ايه. بجد كان طعمها بألف هنا وشفا. لو وصلتوا لحد هنا يا حبايبي متنسوناش في اللايكات والاشتراكات. وكده الفيديو بتاعنا خلص. ربنا يديمكم في حياتي نعمه، بحبكم في الله، ومتنسوناش في اللايكات والاشتراكات.